جديد. طول بالك، روق روق روق، قربت تنحل، قربت تنحل، قربت تنحل، قربت تنحل. يبدو إنه القصة طويلة وما إلها حل، يبدو إنه ما عاد في عندي غلة، يبدو إنه عم بتزيد القلة، يبدو إنه حكيك مثل المي بالسلة. حل لك حل، حل لك عن ظهري حل. حاجة تقلي، حاجة تقلي، قربت تنحل. أنا شايف شايف، أنا حاسس، ما عندي حل. من وقت ما جيت عهالدنيا مبشور، غير الجميل بالكتايب، وليد بيك بالشور. فرنجية بإهدن ومعود اللي بتدفع بالقلوب، وشمعون بالأحرار، وإدي بالكتلي وراه رفوف رفوف. وبس تقول بري لأمل، من الشياح بتسمع صوت الكلاشنكوف. الحريري للمستقبل، وما بعرف إذا المستقبل رح بشوف. وعون وعون للطيار وللقوات جعجع الفيلسوف. كرامي بطرابلس وبزحل سكاف وبصيدا أسامة ابن معروف. ريحوني دخيلكن، ريحوني من هيك مناظر، واحملوني على الكفوف. ايه okay شي امو كيكي please chérie، انت وغيجي عجب لي معك تنكيت بنزين. لا لا مش للسيارة، للبيت. ولك لا امو كيكي مش للتنظيف يا خيي، شو خصك؟ ما بتسمع اخبار؟ ما بتسمع اخبار؟ عم بيقولوا انه تنكة البنزين صارت اغلى من تنكة الزيت. ايه، وبما انه اغلى من تنكة الزيت يعني اكيد اطيب مع اللبنة والحمص والتبولة. ايه طباش. Chérie، نسيت اقول لك please جيبها سوبر مش عادي. Okay waiter waiter، فنجان بنزين سيدا please. شو يا شيخ سوسو عم تحضر تلفزيون؟ ايه نعم، عمالي احضرن يا عمو فؤاد. عجبك اللي عم بيصير يا شيخ سوسو؟ مش مسموح، مش مسموح اللي عم بيصير يا عمو فؤاد. قال شو قال؟ قال شو قال؟ قال رجعوا اخذوا الثقة. ولك اي ثقة اي بلاط؟ قال شو قال؟ قال نبيه بري قرفان. ولك معه حق يقرف ويزعل، معه حق. عم بحضرهن، عم شوفهن، ولك شي بنتق، شي بلعن نفس. قال شو قال؟ عم بيوزعوا كنافة. كل شي بيزعلني بفرحهن، بفرحهن لعلن. لا تبكي، لا تبكي يا شيخ سوسو، لا تبكي، صلخت لي قلبي، صلخت لي قلبي يا شيخ سوسو، إلا ما تفرج. ولا كيف بدها تفرج؟ كيف بدها تفرج يا عمو فؤاد؟ وصاروا سابقينا ب7 نقاط. مين هدول؟ الريال مدريد. ايه نعم، إذا بعد بحمس برشلونة ما بيكون اسمي سعد الحريري. نبيه بري قرف لما سمع 4 نواب عم بيسبوا بالمجلس. أعزائي المشاهدين، كثير عم ينحكى عن آلية الانتخابات النيابية لسنة 2013. هل رح تكون حسب قانون ال60 أو حسب النسبية أو حسب مشروع الدائرة الوحدة؟ كاميرا قربت تنحل قررت تنزل على الطريق وتشوف رأي المواطنين بهالموضوع. مسيو، أهلا. حضرتك كيف بتفضل يكون قانون الانتخابات النيابية لسنة 2013؟ لأنه أنا بالنسبة لي آخر هم القانون، المهم أقبض ال$100 تبعيتي من هون واشتري games لل Xbox من هون. طب حضرتك demoiselle، خبرينا كيف بتحبي يكون قانون الانتخابات لسنة 2013؟ أنا كمان ما بتفرق معي، المهم أقبض $100 اشتري ميوح. له يا زعران، يا بلا مربى، يا بلا أخلاق، يا بلا وفا، يا عيب الشوم عليكم، تفو! هيك أنا مربيكم؟ أنا هيك معلمكم؟ طب حضرتك مسيو مين بتكون؟ أنا بكون عمهم لهدول الزعران. معقولة؟ معقولة تسأليهم أي قانون بدهم يقولوا لك آخر همهم ما فرقة معهم، المهم ال$100 اللي بدهم يقبضوها يكفي عليك أنت وياي يا عيب الشوم. حضرتك عم شو رأيك بالموضوع؟ أنا ولا يمكن أقبل أو أسمح لحدا من عائلتي يقبض أقل من $500 على الصوت. شو لك؟ شو مفتكرة؟ حق تنكة البنزين صار 40,000 و100$ شو بدها تعمل معنا؟ يدفعوا هدول انفون كمان $500، أنا بقبض $1000، كيف بدنا نعيش؟ وآخر همي، آخر شيء، آخر همي أي قانون، قانون نسبية، قانون مريم نور، قانون ترشرش، ما فارقة معي. شرطي أدولف. نعم سيدنا. شرطي أدولف، بدي إياك تغض لي نظر هالأيام عن ال fumé وتركز لي على الميكانيك. حاضر سيدنا. وبدي إياك كمان تغض لي نظر عن سرقة السيارات وتركز لي على سرقة الحمير، لأنه كترانة هالأيام. على غلا سعر تنكة البنزين العالم عم تسرق حمير صايرة. أمرك سيدنا. وتغض لي نظر عن البزر. أشو؟ مشان صحتك ما بيسوالك. أنا فالل، بدك شيء؟ أوه، لوين سيدنا؟ شو خصك ولا؟ عندي شغل، شو خصك انت؟ عم تظهرش من هون الا ما ابعت عنصرين من عندي سيدنا معك. عنصرين؟ عنصرين لشو؟ احسن ما يسرقوك. بعدك قايل تركز لك على سرقة الحمير سيدنا. اشو؟ يا فوزية. نعم. وين رايحة يا فوزية؟ يا الله شو حشولة، يا الله عملت ليش النواب؟ رايحة تتعرفي لك على شي نايب؟ لا والله رايحة فش خلقي بمجلس النواب. ايه، لانه اكتشفت انه هنيك المحل الوحيد اللي الوحدة فيها تفش خلقها من دون ما حدا يحاسبها. البلا الشباب اللي فيه اللي الوحدة بقت تلاقي واحد تتجوزه، تفوق عليكم كلكم. Bonsoir. اهلا اهلا مدام. أمون معروف، بدي رابطة خبز. تكرم عينك. ليك سؤال، بعدها ب 1500 ولا غليت؟ لا بعدها ب 1500 ليرة. خي خي خي، عن جد الله يخلي لنا الجنرال والحزب. تفضل. 1500. شكرا مدام. تفضلي. بعدك واقفة بدك اعطيك شيء بعد؟ لا بس بدي ربطة الخبز. ما اعطيتك اياها مدام، هي قدامك. لا مسيو ما اعطيتني اياها، عن جد خرفت او عميت او ما بعرف. لا خرفت ولا عميت يا ماما، ربطة الخبز صارت هالقد من هلا ورايح. الله يخلي لنا جنرالك والحزب. Bon appétit، الف صحة وهنا. نبيه بري قرف لما سمع 4 نواب عم بيسبوا بالمجلس. وخدني على السينما. ايه بنروح على السينما. شو عبالك تبحلقي؟ عبالي بحلق. تايتانيك ما لحقت بحلقة هيديك المرة، وهلا كمان نزلوه عن جديد و 3D. 3D كويتك وعينيك 3D. قال انا على جثتي بتحضري هيدا الفيلم. ليه؟ منه فيلم رومانسي؟ ابدا منه رومانسي، رومانسي قال انه هي بتفهم. هيدا فيلم اباحي وانا ما بحضر مرتي افلام اباحية. ها كيف هيدا؟ هلا يعني صار فيلم اباحي التايتانيك؟ بعدك عم تقوليه بعظمة لسانك تايتانيك، يعني إباحي ولا مش إباحي؟ بعدين أنا ما بحضر أفلام 8 أذار إليهم ندية فيهم. ولك شو خص التايتانيك ب 8 أذار؟ عم شو بيحكي الفيلم يا فصيحة زمانك؟ مش عن باخرة؟ يعني ايه؟ عن جبران باسيل، تسلقك على تسلقه، يعني على جثتي بتروحي بتحضري هالفيلم، بكره بواخره بدها تغرق مثل ما غرقت التايتانيك. حياتي، فيني أسألك سؤال؟ لا حبيبي بشرفك، عن جد نعساني كتير. يا قلبي سؤال واحد ورد جواب. شو؟ مع كم واحد ظهرتي قبل ما نتزوج؟ شو؟ نمتي؟ لا عم عدن. بان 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 please ما تمشي بان بان مش بان. Hi. اهلين. Please قديش الراكب؟ 1000 عيوني 1000. طب بعطيك 2000 بتعطينا هيدا الراكب الطبوش التخين هونيك. خليهم يصيروا نار، نحن شباب التيار بأمرك لو شو ما صار. ديروا فرقة جنرال، خليهم يصيروا نار، نحن شباب التيار بأمرك لو شو ما صار. مدري من أي أيام الكهرباء مشروع تعبان، غادي عنه كل لبنان إلا 14 أذار، هن كمسؤولين على العتمة معودين، وما يشوفوا اللبنانيين لا بالليل ولا بالنهار. ديروا فرقة جنرال، خليهم يصيروا نار، نحن شباب التيار بأمرك لو شو ما صار. الهدر دكتور سروان يا ماما هالخروفين، ما كان البلد خربان لو ما هالكم سمسار، لو بالكرسي هو طمعان كنا رضينا الأمريكان، بس اكتفينا بالشام لأنه أقرب جار. ولو معك أموال كتير لو صغير أو طويل، ما تنسى بوجهك بركيل مثل الحزب والتيار. ديروا فرقة جنرال، خليهم يصيروا نار، نحن شباب التيار بأمرك لو شو ما صار. نبيه بري قرف لما سمع 4 نواب عم بيسبوا بالمجلس، بس ما بيقرف لما يسمع 4 ملايين عم بيسبوا المجلس. قربت تنحل كلمتك مدى الحياة. شو تنام انا فوق؟ كسعيد، شو قصتك انت؟ معقول راسك مقضاها كل النهار بالتخت انت والمدام نازل تعشيق وغراميات؟ عفوا طروق، ما تكون مرتك اللي عم بعشق معه مش عارف مين فوتك لهون يا وح. عفوا انا ما كان قصدي، انا عفوا حقك علي، بس انا صديقي اخذها بالمونه. ايش رايك تنام مع مرتي بالمونه؟ امام اوعك. لا لا ما هيك قصدي، انا بعتذر منك، حقك علي والله العظيم ما كنت مفكر هيك، معك حق. بس يا خيي لويت لي قلبي انت والمدام، كل الشهر مقضاها بالفرشه مش عم تتزحزح. انه وين بدك ياني روح؟ بشرفك طروق وين بدك ياني روح يعني؟ شو وين بدك تروح؟ ركب بهالسيارة رح لك مشوار، خدها للمدام كزدورة، شم هوا نظيف. كزدورة؟ مشوار؟ تنكة البنزين ب40,000، وين عايش حضرتك طروق؟ يا خيي ما زام هيك، انزل على المطعم اللي بكعب البناية على القليلة. كل الزبونات كل الزبونات مشلحين بالمستشفيات. برافو عليكي، من ورا الاكل الفاسد كلهم بالمستشفيات. انه لحقني على الكلمة انت. طب يا خيي اظهر على اوضة القعدة، اقعد على الصوفا، دور هال TV، احضر لك شي فيلم حلو. بس تجي الكهرباء طروق بتحضروا معنا للفيلم مع جات بوب كورن. اهلا وسهلا فيك. معك حق والله، ما تواخذني والله انه معك حق، انا بعتذر منك، ما تواخذيني مدام بالاذن. هو هو طروق، ولو وين رايح هيك؟ ولو ما بدك توجه كلمة للناس؟ تعال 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 الكاميرا هون، تعال تعال هلا قلت لك ايه بدنا نحكي الناس والعالم. ولو هيك. وين الكاميرا؟ الكاميرا هون تقبرني. حاطط الكاميرا وقت النوم يا محتاج؟ ايه ما ألذك. يلا هيك وراي. وراك يلا. بلبنان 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 أفيش غير الجنس بيبسط يا خيي. أفيش غير شو هي؟ يه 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 جبران؟ يه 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 دكتور؟ يا عيب الشوم، يا عيب الشوم عليك يا جبران. معقول؟ معقول راسك؟ معقول تقول عن محاولة اغتيالي إنها تركيبة؟ لك كيف إلك عين يا جبران؟ إنه إيه؟ إنه إيه تركيبة دكتور؟ يعني ما تزعل مني، ما فاتت بمخي، ما فاتت بعقليتي إنه حضرتك أنت وعم تنزل هيك تقطف زهرة بيجيك رصاصتين فوق مخك. مش معقول، مش منطقية. إيه؟ لك ما هيدا اللي صار، هيدا اللي صار يا جبران. بعدين كل شي فيه تعابير، كل شي فيه ألفاظ وكلمات، ما اخترت إلا كلمة تركيبة. إنه إيه شو فيها يعني تركيبة؟ إيه تركيبة؟ لك يا جبران اسمعني منيح، إذا أنا محاولة اغتيالي تركيبة، أنت بحد ذاتك تركيبة، أنت كلك سوا تركيبة. لك يا حبيبي، لك لو ما تجوزت شانتال بنت الجنرال كيف كنت ركبت وزير طاقة؟ كيف كنت ركبت وزير اتصالات؟ لك هيدي اسمها تركيبة. روق روق طول بالك دكتور، روق كل شيء بيرجع لك. انه لو حضرتك لو ما استشهد يعني الشهيد بشير جميل كنت جيت رئيس حزب القوات اللبنانية، ما كل البلد تركيبة بتركيبة. شو وقفت علي؟ طولوا بالكم العمل. دكتور عايز ايده بزن على please please خبيني. خير صوفيا، خير صوفيا، شو مسوية؟ عملتي لك شي عملة؟ بس ما كنت عارفة انه هيدي العملة بعاقب عليها القانون. شو هي هالعملة؟ نقستيني صوفيا، شو هي؟ شو عاملة؟ دكتور عايز ما عرفت انه عم بعاقبوا كل العالم وعم يكتبوا على الحيطان. ليش حضرتك يا صفصوفة كاتبة على الحيطان؟ اضرب، ما انا ببوظ حيطان وبنام مع حيطان. عفاكي صوفيا، فوتي فوتي تخبي، انقذي حالك انقذي حالك عفاكي. وبالتالي يا ليكي يا صوفيا، sorry دكتور عايز انا لازم فل، يلا bye. لك شو قصتك يا صوفيا؟ كل تكي برأيي. فكرت فيها براسي دكتور عايز، مش مسموح ان انا اجي اتخبى عند اكبر حيط بالبلد، دغري في كم شغله. يلا bye. ماشي بالزود عاش، لا اكتب اوراق المعاش. ماشي بالزود عاش، والمال اللي عني بيزيد بيحشي لي مخدي وفراش. والمال اللي عني بيزيد بيحشي لي مخدي وفراش، بيحشي لي مخدي وفراش، بيحشي لي مخدي وفراش. شعب اللبناني مجروح، حكومة بتشيل الروح. شعب اللبناني مجروح، حكومة بتشيل الروح. مطرحها لما بتروح كبو جفل وفلاش، مطرحها لما بتروح كبو جفل وفلاش، كبو جفل وفلاش، كبو جفل وفلاش. ستو بعورة المعاش، معاشي بهالزود عاش، والمال اللي عني بيزيد، يحشيلي مخدي وفراش، يحشيلي مخدي وفراش، يحشيلي مخدي وفراش. شوفوا هالشعب الفقير بحاله شو عم بيصير، شوفوا هالشعب الفقير بحاله شو عم بيصير، منتوفو كيف بده يطير، منتوفو كيف بده يطير، وبجناحه مش باقي، بجناحه مش باقي، بجناحه مش باقي رياش. جاي عشت جل الدين، تقدر فرشي وتخت تجيب، جاي عشت جل الدين، تقدر فرشي وتخت تجيب، تتسلى وتلعب ترنيب، تلعب داما وشاش وباش، تتسلى وتلعب ترنيب، تلعب داما شاش وباش، تلعب داما شاش وباش، تلعب داما شاش وباش. وبعورة المعاش، معاشي بهالزود عاش، والمال اللي عني بيزيد، بيحشي لي مخدي وفراش، يحشي لي مخدي وفراش، يحشي لي مخدي وفراش.